أما إذا كان الشخير مقترن بانقطاع في التنفس أثناء النوم فده طبعا له بروتوكول مختلف تماما. البروتوكول ده بيشمل العديد من العمليات الجراحية أو استخدام ممددات الفك السفلي أو أيضا استخدام موجات التردد الحراري في جلسات متعددة. بالإضافة أن احنا ممكن نعرض على المريض من الأول أو بعد إجراء الجراحة أنه يستخدم حاجة اسمها الهواء المضغوط. لكن الجراحات الحديثة اللي قلنا طورنا العديد من هذه الجراحات بتدي نسب نجاح قد تصل إلى 80%، وده يعتبر في مجال الشخير واختناق التنفس بريك ثرو في هذا المجال. إذا كنت تعاني من الشخير أو أحد أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم فابعت لنا استفساراتك وهنرد عليها بالطريقة المناسبة في أقرب وقت.